شو صار معك يعقوب، ما وصلنا؟ بلا وصلنا، وقفوا. وين نحن؟ نحن في دمر. وين عبود؟ ليكو جوا. ايه خليك تكي هون، انا بدي اعمل له اياها مفاجأة. لا تطول. يلا. امان. السلام عليكم. وعليكم السلام، شلونك؟ مليح. جبت لك معي مفاجأة. مفاجأة شو هي؟ جبت لك ياسين. ياسين؟ لك ليش جبته له؟ أنا حسيت إنك مشتاق له. لك بتقوم بتجيبه لهون؟ ليش عم تشتغل من عقلك أنت؟ أنا لا ما بس لك بس شو؟ روح رجعه، روح روح رجعه المحل ما جبته، يلا. لا يا ابن خالتي، هيك تستقبل ضيوفك؟ أهلين بالغالي. حبيبي ياسين، اشتقنا لك يا عبود.